السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أجي تعلم بالدارجة. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنشوفوا لو رومان لا بواط ا ميرفاي. غنشرحوه بطريقه سهله وبسيطه باش نفهموه مزيان مزيان ويسهل علينا نجاوبوا على جميع الاسئله اللي كيتحطوا لنا في الامتحان ان شاء الله. في هذا الفيديو غنبداو بالاسئله العامه اللي خاصنا نكونوا ضروري عارفينهم وفاهمينهم، اللي غنجمعهم كاملين في اون فيش دو ليكتور. من بعد غندوزو لي بيرسوناج، نحاول نشرحهم لكم مزيان باش نعقلوا عليهم، ماشي غير نحفظوهم بعد ننساو عليهم. وايضا غنشوفوا الخلاصه العامه ديال الروايه بشرح مبسط وبالدارجه باش نفهموه مزيان. ونبداو على بركه الله مع اول سؤال، واللي هو بيان سور بطبيعه الحال لو نون ديال لوفر اللي خصنا نكونوا كاملين عارفينه، هو لا بواط تا ميرفاي. دونك عندنا هنا لو نون دوفر لا بواط ا ميرفاي. تاني حاجه لوتور اولا الكاتب او المؤلف اللي هو احمد الصفريوي. Il est né en 1915 à Fès et mort en 2004 à Rabat. تزاد في سنة 1915 في مدينة فاس، وتوفى سنة 2004 في مدينة الرباط، بين قوسين في لو 20 سيكل، في القرن العشرين. إلا قالوا لنا عطاونا دوطخ اوفر ديال أحمد الصفراوي، يعني مؤلفات أخرى من غير لا بواط ا ميرفاي، عندنا لو شابولي d'ombre, le jardin des sortilèges et la maison de servitude. هادوك ثلاثة نعقلوا عليهم مزيان. في حالة ما عطاونا هاد السؤال هذا نلقاو باش نجاوبو. ثالث حاجة هي la date d'écriture et la date de parution. نتبعوا لهاد النقطة مزيان مزيان، نقدروا نغلطوا فيها. عندنا لا دات ديكريتور بوحدها ولا دات دو باروسيون او لا دو بوبليكاسيون بوحدها. لا دات ديكريتور هو التاريخ اللي تكتبات فيه الروايه، اللي يكتب فيه احمد الصفراوي الروايه، اللي هو 1952 1952. وعندنا لا دات دو باروسيون هو التاريخ اللي تنشرات فيه الروايه، اللي هو 1954. وواحد الحاجه ضروري خصنا نكونوا عارفينها هي لو جونر ديال لو رومان. لو جونر دو رومان هنا عندنا سي ان رومان اوتوبيوغرافيك، يعني روايه ديال السيره الذاتيه. باش عرفنا رومان اوتوبيوغرافيك اوتوماتيكمون حيت غنلاحظوا ان القصه كامله كيعاود لينا فيها احمد الصفراوي على الحياه ديالو او جزء من الحياه ديالو، بالضبط الطفوله ديالو. وايضا الا بغينا نتاكدوا غنلاحظوا انه في لو رومان كامل كيستعمل لو بروميير بيرسون، جو مثلا، نو، ما، مي، نوتر، يعني كيهضر على راسو وعلى المحيط ديالو. وثالث حاجه اللي غادا تاكد لينا انه رومان اوتوبيوغرافيك سي كو لو ناراتور هو نفسه لوتور ونفسه لو بيرسوناج برينسيبال، يعني الكاتب ديال الروايه هو نفسه لو ناراتور، يعني اللي كيحكي لنا داخل الروايه الاحداث، وهو نفسه لو بيرسوناج برينسيبال، يعني الشخصيه الرئيسيه في القصه اولا اللي دار عليها الفيلم كيف كنقولوا. وعندنا هنايا لو جونر دو ليتيراتور. لو جونر دو ليتيراتور خصنا حتى هي نكونوا عارفينها ونعقلوا عليها مزيان. شنو هو النوع ديال الادب ديال هاد الروايه، يعني النوع الادبي ديال الروايه هو ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرانسيز. ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرانسيز نعقلوا عليها مزيان، هذه اون سي جامي تحط لينا في شي سؤال، المهم نبقاو عاقلين عليها. عندنا ايضا لو نومبر دو شابيتر، شحال من شابيتر كتكون منه هاد الروايه لا بواط ا ميرفاي. 12 شابيتر، 12 شابيتر. إلا سولونا على لو ناراتور غنكتبوها بحال هكا: سيدي محمد enfant et parfois narrateur adulte intervient. بحال هكا نكتبوها: سيدي محمد enfant et parfois narrateur adulte intervient. شكون هو لو بيرسوناج برينسيبال بين هذه؟ هو سيدي محمد. لو بيرسوناج برينسيبال ديال الروايه كامله اللي كيدور عليه الفيلم هو سيدي محمد. شنو هو لو كادر سباسيال؟ لو كادر سباسيال يعني فين كتدور الاحداث، المكان او لو ليو اللي كتدور فيه الاحداث.
هي أولا دار شوافة. دار شوافة هي الدار اللي كيسكنوا فيها، اللي ساكن فيها لو ناراتور نفسه، اللي ساكن فيها سيدي محمد هو والعائله ديالو، وكيتقاسموها مع الجيران. المهم هذوك لي ديتاي ندوزو ليهم من بعد. لو كادر طومبوريل، الاطار الزمني، الزمن او الوقت اكزاكت اللي كانوا فيه، اللي طراو فيه هاد الاحداث، هي هذه كونت لو ناراتور افي 6 ans، فاش كانت عنده 6 سنين. aussi l'histoire commence en hiver، القصة بدات في فصل الشتاء. شنو اللي كيبين لنا ان القصة بدات في فصل الشتاء؟ في البداية ديال اول شابيتر غنلقاو هاد الجملة les riches dans leur chaude couverture، les riches dans leur chaude couverture، يعني الاغنياء كيف كنقولوا حنا مخشيين في المنطقة السخان ديالهم. منطقة السخان اوتوماتيكمون سي ليفير او لا البرد. إلا سولونا على لي بيرسوناج برينسيبو، الشخصيات الرئيسيه في الروايه، كاين سيدي محمد بيان سور، كاين الام ديالو لاله زبيده، والاب ديالو سون بير عبد السلام، لا فوايونت او لا الشوافه لاله كنزه، كاين دريس العواد، رحمه، زينب، فاطمه البزيويه، ولاله عائشه، والفقيه. هادو هما لي بيرسوناج برينسيبو ديال الروايه. إلا سولونا على l'événement perturbateur، شنو هو l'événement perturbateur؟ هو الحدث المخرب او الحدث اللي كيقلب لينا المجرى ديال الاحداث ديال القصه، او اللي كيتسبب في مجموعه ديال التغيرات او الاضطرابات في المجرى ديال القصه، ولا الا بغينا نقولوا بين قوسين المشكل الاساسي ديال القصه هو la ruine du père qui a perdu son capital dans le souk. La ruine du père qui a perdu son capital dans le souk. Le père ديال سيدي محمد كيمشي ليه كيضيع ليه الراس المال ديالو في السوق. هادشي كامل غنشوفوه ديتاي ان شاء الله في لي بيرسوناج وفي الريزومي. اللي مهم هو اننا نعقلوا على هاد لافراز باش نجاوبوا بسهوله. La ruine du père qui a perdu son capital dans le souk. شنو هما لي ليو ديكري او فريكونتي، الاماكن اللي وصفهم لينا في لو رومان او اللي زارهم؟ عندنا اول حاجه دار شوافه اللي هي الدار اللي ساكن فيها سيدي محمد هو والشوافه في السفلي، وفي لو بروميير كاين جيران والثاني كاين جيران اخرين. هاد لي ديتاي غنشوفوهم ابخي. تاني حاجه عندنا لو مسيد، هو المسجد اللي كيمشي يقرا فيه، لو مسيد. لو بان مور، الحمام المغربي اللي مشى ليه مع الام ديالو. سا ميزون، الدار ديالهم. لا ميزون دو لاله عائشه، لا كيساريه، لي رويال ازقه او الدروبه، لا مدينه، لا مدينه. لا شامبر دو رحمه، لو سوق دي بيجوتيي، السوق ديال الذهب او ديال المجوهرات. لو موزولي او لي سانكتوير، يعني الاضرحه اللي كان كيمشي ليهم مع الام ديالو. اي لا ميزون دو فويون، العرافي، الدار ديال العرافي الشواف كنظن. فوالا لي كاركتيرستيك دو بيرسوناج برينسيبال، باش كانت كتميز الشخصيه الرئيسيه اللي هو سيدي محمد. اول حاجه لا سوليتود الوحده، هذه باينه كانت باينه منطلقا تقريبا من الروايه كامله، انه كان كيحس بالوحده، كان كيحس بانه وحيد، الناس اللي دايرين به ما كيفهموش اكسيتيرا. ثاني حاجه لا كاباسيتي دانفونتي دي موند فانتاستيك، يعني كان الخيال ديالو واسع، كانت عنده القدره انه يكري او يصاوب ليه واحد العالم ديالو بوحدو من خلال هذيك لا بواط ميرفاي او لا العلبه اللي كان جامع فيها مجموعه ديال لي زوبجي اللي كان كيلعب بهم، ومن خلالهم كيكري دي بيرسوناج او لا كيتخيل مجموعه ديال لي بيرسوناج في الخيال ديالو، في ليماجيناسيون ديالو. يعني اون جينيرال كان الخيال ديالو واسع، وكان كيحس ايضا بالوحده. لو دينومون اي لا سيتوياسيون فينال، يعني الحدث النهائي ديال الروايه شنو هو لو روتور دو بير اي لا ريوفرتور دو لا بواط.
لو غاتور دو بير يعني الاب ديالو رجع من الخدمه حيت كان مشى لواحد المدينه اخرى باش يخدم، من بعد ما ضاع ليه راس المال ديالو اضطر انه يمشي لمدينه اخرى. دونك سيتوياسيون فينال هو الرجوع ديال هذاك الوالد ديالو الاب ديالو عبد السلام، و لا ريوفيرتور دو لا بواط يعني من جديد سيدي محمد عاود حل هذيك لا بواط ميرفي ديالو وعاوتاني بدا كيلعب بها. المهم هاد لي ديتاي كيف قلت لكم غنشوفوهم ابري. وندوزو دابا نشوفو لي بيرسوناج اولا الشخصيات ديال الروايه، غنشوفوهم كاملين وكل الشخصيه والسميه ديالها والعلاقه ديالها بلوتر بيرسوناج، يعني العلاقه ديالهم بعضياتهم وكل شخصيه وباش كتميز. ونبداو باول شخصيه اللي هو لو ناراتور واللي هو سيدي محمد. سيدي محمد c'est le personnage principal du roman. Il a 6 ans, caractérisé par sa solitude et son imagination. La boîte à merveilles est son seul compagnon. Il contient des différents objets qu'il considère comme ses véritables amis. Alors هاد سيدي محمد هو الشخصية الرئيسية، هو اللي دايرين عليه الأحداث، وهو نفسه اللي كيعاود الأحداث ديال القصة. داكوغ عنده 6 سنوات، وكيف قلنا قبل انه كيتميز بلا سوليتود يعني الوحده، كيحس براسو دائما وحيد ودائما الناس اللي دايرين به ما كيفهموش. او سون ايماجيناسيون يعني عنده الخيال الواسع، كيتميز بالخيال ديالو الواسع. دونك il a la capacité d'inventer des personnages غير بالايماجيناسيون ديالو، كيتخيل كيكريي بلوتو مجموعه ديال الشخصيات الخياليه، كيبقى يتوانس بهم، كيلعب معهم، وكل شيء كاين في هذيك لا بواط ميرفي ديالو. هذيك العلبه اللي عنده فيها مجموعه ديال لي زوبجي مختلفين، دي تروك بحال هكا مختلفين بيهم، كيبقى يتخيل دي بيرسوناج كيحطهم هكا، كيبقى يلعب بهم وكيتخيل شخصيات خياليه ما كاينينش، وهما اللي كيونسوه وهما اللي كيخليوه انه يخرج من داك العالم وهذوك المشاكل وهذاك الواقع اللي عايش فيه، العالم الخيالي ديالو. دونك كيكريي واحد لو موند ولا كيتخيل واحد العالم ديالو خاص بهذيك لا بواط ميرفي ولي زوبجي اللي فيها، وكيعتبرهم انهم هما الاصدقاء ديالو والاصدقاء الحقيقيين ديالو، حيت الناس ديال برا اللي عايشين معه المحيط ديالو تحد ما كيفهموا. وعندنا تاني شخصية رئيسية اللي هي لالا زبيدة. Lala Zoubida, c'est la mère de Sidi Mohamed, âgée de 22 ans. Il se comporte comme une vieille femme et elle affirme qu'elle fait partie de la descendance du prophète. Elle a une forte croyance en superstition. هاد لالا زبيدة هي الأم ديال سيدي محمد، عندها 22 عام، مازال صغيرة، mais il se comporte comme une vieille femme، ولكن كتتصرف بحال شي مرأة كبيرة، شي مرأة شارفة. داكوغ دونك وحاجه اخرى انها كتدعي انها كتنحدر من السلاله ديال الرسول، وعاوتاني عندها واحد الايمان قوي بالشعوذه، بلا سوبرستيسيون يعني الشعوذه. كتمشي لي سانكتوير الاضرحه، كتامن بهادشي ديال الشوافات، كتمشي عند السيد العرافي اللي هو لو فويون او الشواف، كتزور الاضرحه. مهم عندها هذا الايمان بالخرافات والشعوذه. ثالث شخصيه رئيسيه هي سيدي عبد السلام. Sidi Abdeslam, le père du narrateur, il exerce le métier de tisserand. Il a la quarantaine, il est aimé par son fils. Il est d'origine montagnard. Sidi Abdeslam est un bon père de famille. هاد سيدي عبد السلام هو لو بير او الاب ديال سيدي محمد والزوج ديال لالا زبيده. داكوغ المهنه ديالو هو تيسرون يعني النساج اولا كيخدم في هادشي ديال النسج ديال الثوب. عنده اولا في الربعينات من العمر ديالو. وسيدي محمد كان متعلق بزاف بالاب ديالو، يعني عزيز عليه. والدليل انه فاش كان فاش سيدي عبد السلام فقد الكابيتال ديالو اولا راس المال ديالو ومشى لمدينه اخرى باش يخدم، محمد تاثر بالغياب ديالو، خلى عليه واحد الفراغ وكان مرض. داكوغ دونك هذا هو الدليل انه qu'il était aimé par son fils. لي زوريجين ديالو اولا الاصول ديال سيدي عبد السلام الى مونتانيير، يعني كان ساكن في الجبال.
وسيدي عبد السلام est un bon père de famille، يعني هو رجل او اب كيف كنقولوا اب صالح للعائله ديالو. واللي كيدل على هذا الشيء انه فاش مشى ليه الكابيتال ديالو ما جلسش ربى يديه، بل انه قلب على خدمه في مدينه اخرى باش يوقف على رجليه وباش انه يقدر يعيش العائله ديالو. La chouefa ou la voyante Kenza, bien tante Kenza. Il occupe le rez-de-chaussée de la maison où habite le narrateur. Il exerce le métier de voyante qui la rend très connue dans le quartier. هاد لا شوافة هي الشوافة ديال الحومة. هي ساكنة في الغيد شوسي، يعني في السفلي ديال الدار اللي ساكن فيها سيدي محمد لو ناراتور. بحال زعما نقدروا نقولوا انها الجاره ديالهم، هي في السفلي هو كان في لو دوزيام. غندوزو لهاد لي ديتاي ديال الدار كيفاش كانت مقسمه حتى هي ما غنساوهاش ان شاء الله. دونك نخليونا دابا مع الشوافه. كانت كتمارس اولا كانت المهنه ديالها التشواف، واخا هذه ماشي مهنه. دونك هادشي اللي خلاها انها تكون مشهوره اولا معروفه في الدرب ديالهم في الكارتيه ديالنا. حنا المغاربه فين ما كيكون شي درب فيه شي شوافه كتكون معروفه سبحان الله. دونك هذه هي لا شوافه. كاينه تاني رحمه سي لا فام دو دريس العواد et mère de Zineb. Elle occupe le premier étage. Le narrateur la décrit comme une femme charmante et souriante. هاد رحمة هي مرات دريس العواد، واللي هي الجارة ديال لالا زبيدة ولو ناراتور. هما كانوا ساكنين في لو ناراتور اللي هو سيدي محمد كان ساكن في الدوزيام. هاد رحمة وراجلها دريس العواد وبنتها زينب كانوا ساكنين في البروميير ايطاج. داكوغ. دونك سي لا فام دو دريس العواد اي مير دو زينب، هي مرت دريس العواد والام ديال زينب. دونك لو ناراتور لا ديكري كوم اون فام شارمونت اي سوريونت. سيدي محمد كان كيوصفها في الروايه انها واحد المراه اللي ديما غير مبتسمه وزوينه، شارمونت وسوريونت. دونك غير كتبتسم، يعني غتكون كانت عزيزه عليه. كاين عاوتاني دريس العواد اللي هو الراجل ديال رحمه ولا الزوج ديالها. c'est un fabricant de charrues. il a à peu près le même âge que le père du narrateur, يعني في la quarantaine. et l'époux de رحمه et père de زينب. دريس العواد حتى هو الجار ديالهم والزوج ديال رحمه والاب ديال زينب. هو ساكن معاهم في بروميير ايطاج بيان سور. وكان حتى هو عنده نفس السن ديال عبد السلام اللي هو الاب ديال محمد. كانوا تقريبا في ميم اج. هادشي اللي كاين. d'autres personnages اللي هي زينب c'est la fille de Driss et de Rahma. Elle est plus âgée d'un an que le narrateur et elle est détestée par Sidi Mohamed. زينب هذه هي بنت دريس ورحمة اللي هضرنا عليهم قبل. دريس ورحمة وزينب هما اللي ساكنين في البروميير ايطاج. داكوغ. دونك زينب كانت كبر من لو ناراتور اللي هو سيدي محمد، كبر منه بعام. هو عنده 6 سنين وهي عندها 7 سنين. il est détesté par سيدي محمد ما كيحملهاش، ما كيتحاملش هو وهذيك زينب. شحال من مره في لو رومان وصفها بصفات خايبين وقال انه ما كيحملهاش. وعندنا ايضا لا فامي دو فاطمه بزيويه et son mari Allal, jardinier, partagent le 2e étage avec la famille du narrateur. العائله ديال فاطمه البزيويه وراجلها علال سي ان جارديني، عنده الخدمه ديالو جارديني. هذا علال وفاطمه البزيويه بجوج بهم كيسكنوا في الدوزيام ايطاج مع لا فامي دو ناراتور. يعني ماشي كيبارطاجيو يعني كيتقاسموا معهم الدوزيام ايطاج. نرجعوا من الاول دابا. قلنا الشوافه هي اللي ساكنه في لو ريد شوسي. Elle occupe le rez-de-chaussée، يعني ساكنة في السفلي. premier étage فيه رحمة وراجلها دريس العواد وبنتهم زينب، ساكنين هادو بثلاثة في premier étage. deuxième étage ساكن فيه لو ناراتور اللي هو سيدي محمد والأم ديالو لالا زبيدة والأب ديالو عبد السلام، وقاسمينو معاهم لا فامي دو فاطمة البزيوية اللي هي فاطمة البزيوية وراجلها علال الجارديني.
sans oublier le personnage de le Fkir. Le Fkir, c'est un homme barbu et maigre. Il fait l'objet de cauchemars pour Sidi Mohamed avec sa baguette de cognacier avec laquelle il distribue des coups au hasard. هذا الفقيه هذا وصفوا لنا انه كان ماغر ضعيف او رقيق وباربو عنده اللحيه. دونك سيدي محمد كان بالنسبه ليه فحال شي كوشمار، يعني كيخاف منه. علاش؟ حيت كان كيضربهم فاش كان كيمشي عنده المسيد كيقرا عنده، كان كيضربهم بهذيك لا باغيت. داكوغ. وكيف كنقولوا حنا كان غير كيشير بهذيك لا باغيت فين ما جات الدقه غير اوازار كيشير وصافي. داكشي علاش قال لك هنا il fait l'objet de cauchemar. من هنا غنفهموا انه كان كيخاف منه حتى هو اولا ما كانش كيحمله. La famille de Lalla Aïcha. La famille de Lalla Aïcha, le roman représente Lalla Aïcha comme étant une shérifa, est une ancienne voisine de Lalla Zobida et épouse de Moulay el-Arbi. Moulay el-Arbi, un babouchier qui sera trompé par son associé et se mariera avec la fille du coiffeur. هاد لاله عيشة هادي هي لا فوازين او لانسيان فوازين دو لاله زبيدة، كانت جارة قديمة ديال لاله زبيدة وكانت كتمشي عندها. داكوغ. هاد لاله عيشة هي مرت العربي مولاي العربي. مولاي العربي هو واحد لو بابوشي، يعني خدام في لا فابريكاسيون دي بابوش ديال البلاغي. هاد مولاي العربي كان وقع ليه واحد المشكل مع لاسوسيي ديالو الشريك ديالو في الخدمة، كانت تناقش هو وياه. وهاد مولاي العربي هو نفسه اللي غادي يتزوج بلا في دو كوافور، ببنت الكوافور غيتزوج بها وغيزيدها كمرة تانية على لاله عيشة. هادشي كله كيفاش عرفناه ولا كيفاش عرفوا لو ناراتور المشكل اللي وقع ليه مع لاسوسي ديالو. وكان فين ما كيمشي مع لاله زبيده اللي هي الام ديالو عند صاحبتها لاله عيشه، كانت كتبقى تشكي عليها وكتعاود ليها هاد المشاكل ديالها. وكاين حتى لو بيرسوناج ديال دريس لو تانيو. Driss le Teigneux, un apprenti de M'Alem Abdeslam, il est serviable, il avait l'habitude de faire les commissions et acheter les provisions à la Zobida. هاد دريس لو تانيو هو المتعلم ديال عبد السلام. داكوغ. وواحد النقطه مهمه خصنا نحاولوا ما نفرقوا بيناتهم باردون، حيت كاين دريس العواد وكاين دريس لو تانيو. دريس العواد هو الزوج ديال رحمه، ودريس لو تانيو هو المتعلم ديال عبد السلام. عبد السلام اللي هو الاب ديال سيدي محمد. داكوغ. دونك هاد دريس لو تانيو هو قلنا المتعلم، يعني كان خدام عنده. إلي سيرفيابل يعني خدوم ومتعاون، وكان كيتسخر لاله زبيده كيدير ليها الصخره والمقديه وداك الشيء للدار، كان كيتسخر لها. هذا ما كان. وكاين عندنا عبد الله un épicier très aimé malgré le peu de clients. Donc Sidi Mohamed est fasciné par ses récits fantastiques. هذا عبد الله هذا هو مول الحانوت، واحد الحانوت كان عندهم تما في الحومه. كان عزيز عليهم بزاف، واخا لي كليون كانوا عنده قلال. وسيدي محمد كان عزيز عليه يمشي عنده، حيت كان كيعاود ليه دوك لي كونط ولا القصص الخياليه ديالو، كان كيعاودهم ليه، كان كيعجبو الحال. فوق ما كيمشي عنده كيعاود ليه هادوك لي ريسي فانتاستيك. Sidi Mohamed Ben Tahir, un coiffeur qui habitait le quartier du narrateur. Sa mort provoque de la fièvre et du délire chez Sidi Mohamed. Il a décédé avant l'Ashura. هاد سيدي محمد بن طاهر هو لو كوافور اللي كان ساكن معهم في لو ميم كارتيي، كان ساكن حدا سيدي محمد لو ناراتور، وكيتوفى قبل عاشوراء. داكوغ. هاد سيدي محمد بن طاهر هو اللي كيتوفى قبل عاشوراء، والموت ديالو كتاثر في سيدي محمد لو ناراتور، وكاين مرض من موراها كتجيه سخانه ودي ديلير ايتترا. سيدي العرافي، un voyant chez qui la mère du narrateur se rend avec Lalla Aïcha pour le consulter. هاد سيد العرافي هو الشواف اللي كانت كتمشي عنده لاله زبيده مع صاحبتها لاله عيشه، كيمشيو عنده يزوروه باش يستشروه. كاينه ايضا سلامه لا ماريوز بروفيسيونيل
il a la voix d'un homme. هاد سلامة لا ماريوز ما عرفتش واش سيت ميتي ولا شنو هاد لا ماريوز، ولكن حنا حاليا ما عندناش، ما كايناش هاد القضيه. ولكن كنظن شحال هادي كانت واحد لا فام، واحد المراه كتمتهن انها مثلا تزوج جوج الناس، كتلاقي جوج الناس فلان وفلانه وكتزوجهم. هي هذه لا ماريوز بروفيسيونيل. وصفها له نغاتور في النص انها كان الصوت ديالها بحال ديال الراجل، كان صوتها خشن بحال ديال الراجل. ان ايضا حموصه هو صاحب لو ناراتور، سي لو كاماراد دو كلاس دو ناراتور. سون فري نون اي عزوز براده. هاد حموصه هو لو كاماراد، كان صاحبه في القسم مع سيدي محمد، والسميه ديالو هي عزوز براده. كملنا دابا من لي بيرسوناج، ندوزو مباشره للريزومي جينيرال دو رومان، نشوفو خلاصه شامله ديال هاد الروايه. ولي ديتاي ديال كل شابيتر غنخليهم حتى لي فيديو اخرين باش ما يجيش هاد الفيديو طويل. دونك نبداو. احمد الصفراوي وسيدي محمد fait un bilan de son enfance à l'ancien Médina de Fès. احمد الصفراوي اللي هو لوتور اولا سيدي محمد كيستعرض لنا الطفوله ديالو في مدينه فاس القديمه. Relatant ses journées homicides, le souvenir du bain mort, la préparation pour Ashura et son attachement à sa boîte à merveilles. كيسرد لينا ولا كيعاود لينا على الذكريات ديالو الايام اللي دوز في المسجد. المسجد هي ليكول كورانيك اللي كان كيمشي يقرا فيها اولا كيتعلم فيها القران. او لو بان مور اللي هو الحمام المغربي اللي كان كيمشي ليه مع الوالده ديالو، وحتى تحضيرات ديال عاشوراء والتعلق ديالو بصندوق العجائب اولا لا بوîte à merveilles. Le récit du roman est un véritable témoignage du vécu de l'entourage de Sidi Mohamed, sa famille, les voisins, leurs habitudes et leurs problèmes. Enfant de 6 ans à caractère timide et rêveur. القصة ديال هاد الرواية هي واحد الشاهد حقيقي ديال مجموعة ديال التجارب والأحداث ديال المحيط ديال سيدي محمد، بما فيهم العائلة ديالو، الجيران والعادات والتقاليد ديالهم وحتى المشاكل ديالهم. وما نساوش بلي سيدي محمد في العمر ديالو 6 سنوات، والطبع ديالو تيميد اي ريفور حشومي، و ريفور يعني حليم اولا الخيال ديالو واسع. La vie paisible de cet enfant fut perturbée par l'absence soudaine de son père qui quitta la ville pour travailler après la perte de tout son capital. الحياة اللي كانت نوعا ما هادئة أو مستقرة ستابل ديال سيدي محمد غادي تقلب أو غادي تقلب المجرى ديال الأحداث ديالها، غيتغير من بعد ما الوالد ديالو غادي يتغيب. شنو السبب اللي غيخلي الوالد ديالو يتغيب فجأة؟ هو العمل ديالو في مدينة أخرى، غيمشي لمدينة أخرى باش يخدم فيها. علاش غيمشي لديك المدينة الأخرى باش يخدم فيها؟ حيت تو سامبلومون فقد الرأس المال ديالو، اولا الفلوس ديالو اللي كانوا عنده ضاعوا ليه في السوق. دونك هاد لي ديتاي غنشوفوهم في الشرح ديال كل شابيتر ان شاء الله. Dans ce roman, Ahmed Safraoui décrit sa souffrance et sa solitude après cet événement et les journées mornes passées avec sa mère visitant des mausolées jusqu'au retour de son père. في هذه الرواية أحمد الصفراوي أولا سيدي محمد غيوصف لنا المعاناة اللي غيعيشها من بعد الغياب ديال الوالد ديالو والوحدة اللي كيحس بها والأيام المشؤومة كيف ما وصفها لنا هو لي جورني مورن. غيوصفها لينا اولا باردون لي جورني مور اللي دوزها مع الوالده ديالو لاله زبيده في الزياره ديال الاضرحه والاولياء الصالحين. كيف ما كنعرفوا ان امو لاله زبيده كانت عندها ديك الثقافه اولا كان عندها هذاك الايمان قوي بلا سوبرستيسيون كيف ما قلنا قبل، يعني الخرافات والشعوذه كانت كتامن بهم بزاف. دوكو كانت كتمشي بزاف تصور الاضرحه والاولياء الصالحين باش يتشافى لها ولدها اولا. دونك هاد لي ديتاي غنشوفوهم ان شاء الله حتى الرجوع الوالد ديالو عاد غترجع نوعا ما الاحداث للمجرى الطبيعي ديالها. La boîte à merveille à travers tous ces événements offrait à l'enfant du réconfort et représentait pour lui un moyen d'oublier les ennuis et de se laisser bercer par ses rêveries. من خلال كاع هاد الاحداث والمعاناه اللي كان كيعيشها سيدي محمد، كان هذاك الصندوق العجائب اولا لا بواط ميرفي هو الملجا ديالو اللي كيعطيه الراحه، وكان الوسيله اللي بها كينسى الملل والمشاكل. كيفاش؟ كان كيستعمل الخيال الواسع ديالو
وكان كيرسم اولا كيتخيل مجموعه ديال الشخصيات غير من خلال هادوك لي زوبجي اللي كانوا في الصندوق. غير باش تكون عندنا فكره وباش حتى حنا نتخيلوا معاه هذاك الصندوق اشنو كان فيه. اولا لابواط كانت ريكتانغولير يعني الشكل ديالها كان مستطيل. شنو كان فيها؟ دي بول دو فيغ يعني كرات زجاجيه اولا كرات من الزاج، كنظن انه قصد بها دوك البيات الصغار اللي كنا كنلعبوا بهم في الصغر. تاني حاجه كانوا دي زانو دو كويفر، واحد الحلقات نحاسيه اولا بحال البيلجات ديال النحاس مينيوسكل كاتنا سونكلي، واحد القفيل صغير بلا ساروت، دي كلو اتيت دوري، واحد المسامرات الراس ديالهم كان ذهبي، دي زونكري فيد محاضر اولا قريعات ديال المداد خاويين، دي بوات دي بوتون باردون دي بوتون ديكوري اي دي زوتر سون ديكور، واحد الازرار اولا صديفات ديكوري فيهم زويبقات مزوقين، وحدين اخرين ما فيهمش الزواق بحال نقولوا سامبل. دونك هادو هما لي زوبجي اللي كانوا في هذيك لا بواط ميرفي ديالو، ومن خلالهم كان كيرسم شخصيات. يعني طفل صغير في العمر ديالو 6 سنين الخيال ديالو واسع من خلال هاد لي زوبجي اللي لا علاقه لهم، زعما مستحيل انك تخيلهم يكونوا دي بيرسوناج، كان هو كيكريي بهم دي بيرسوناج. مثلا كياخذ هاد لوبجي، مثلا هذا هو لو برانس، لا بواط هو القصار لو بالي، كيشد هذاك لو برانس كيحطو في لو بالي انسي دو سويت. كيبقى يتخيل مجموعه ديال الاحداث ومجموعه ديال الشخصيات من خلال هادوك لي زوبجي. وكان هذا هو الريزومي جينيرال دو رومان. نتمنى تكون الفكره وصلتكم وتكونوا استفدتوا من الفيديو. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو جيم سابوني باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش كلشي يستافد، والله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع. فيديو جديد ان شاء الله.